اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تمام الصحة والعافية وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو ديال اليوم فيديو كيفاش كندوز نهاري هكا ما بين الخدمة والدار والوليدات. راكم عارفين دابا كانت العطلة، كانوا معنا الوليدات في الدار. هادشي منها مزيان منها خايب. انا بالنسبة ليا علاش منها مزيان منها خايب؟ لانه منها مزيان هكا كنرتاحوا، ومنها شي شوية كتجينا قاصحة لانه الدراري في الدار راكم عارفين وكيبغيو كيلعبوا وداكشي، فكتكون شوية القضية قاصحة لانه كترون ليك الدار وشحال من حاجة. فالله يعيننا ويعاوننا على هاد الاشغال. المهم هنا غادي نشارك معكم، هنايا درت واحد التخميله، ماشي تخميله، المهم راكم عارفين غير هكا سيقت هذيك البلاصة كيلعبوا فيها، ضروري ما كيجيو كياكلوا. هنا شاركت معكم هذيك شتي صغيرة، غادي نشارك معكم ايضا في هذا الفيديو كيفاش كنجمع les commandes وكيفاش شحال من حاجة ان شاء الله كندير. المهم هنايا غادي ن partager معكم واحد الحيلة بالنسبة للزربيه. كنت شفتها انا، كنت صراحة ديما كنقولها مع راساتي، وكنت شفتها عند واحد السيدة شحال هادي، واحد السيدة ما شاء الله كبيرة في العمر، كبيرة والله، و partageاتها، ومن داك النهار وانا كنديرها. وصراحة ديما كنقول غادي ن partagerها مع البنات، وما عرفتش علاش ما كتيسرش الامور. بالنسبة فاش كنطبيو نطويو الزربيه، انتم كيف ما كتشوفوا زادي زربيه ديال الصالات ما كنديروش لها الطريقة لا نهائيا. قال لك الجهة ديال الراس ما خصهاش تلقى مع الجهة اللي كيتحطوا فيها الرجلين، لانه فاش كنبغيو نسجدوا كان بحال قلتي ما خاصكيش بعدا تسجدي في البلاصة اللي كتحط فيها رجليك، يعني اصلا منين كتبغي تسجدي ما خاصكيش تسجدي في هذيك البلاصة، والعلم عند الله. المهم حنا كنحاولوا نديروا الاشياء اللي هكا تبان لينا بانه راه مزيانه وصافي كن partagerيوهم مع الناس، لانه فعلا كتحتاجي انك انت ملي كتسمعي شي معلومة بحال هكا كتحتاجي انك تطبقيها وت partagerيها حتى انت مع الناس. المهم كنتمنى شفتيها عودي ديريها وهكا partagerيها مع صحاباتك ولا قوليها لماماك، الناس اللي كتعرفي، لانه كاينين شي حوايج في الدين ديالنا وما كنكونش حنا رادين لهم البال. المهم هنا كنمسح الغبرة، هاد حنا شاركتو معكم مرات ومرات كثيرة، الحمد لله كيهنيني، كنحس هكا بالدار نقية، عرفتوا ريحه ديال النقا هكا. المهم هذاك اللي طلقت في الاول فاش كنت في البداية ديال la vidéo، هذاك غير باش تنشف ليا الدار عفوا. وهكا كنكون ساليت هكا شوية الشغل ديال الدار، غادي ندوز شوية الشغل ديال الخدمة، نجمع هكا les commandes ديال البنات، بزاف ديال الحاجات. عرفتي داك النهار فاش كنكون كنجمع فيه les commandes كتكون عندي فيه واحد الضغط كبير بزاف. هنا كنت حطيت واحد la vidéo واحد القناة اخرى ماشي في هذه، على الروايح ديال القمه والريحه ديال اميره العرب. المهم حطيتهم وجاوني ما شاء الله الحمد لله البنات اللي كيسولوا هكا، كاين اللي كتبغي غير تعرف شحال الثمن، كاين اللي كتبغي تسول شحال من حاجة. المهم هنايا غادي ندخل المعلومات ديالهم كاملين في Google Sheet. المهم ان شاء الله راه كنوجد لكم واحد la vidéo باش غادي نشارك معكم هاد هكا كيفاش كتدخلي المعلومات ديال الزبائن ديالك، كيفاش كدير انك هكا يكون كلشي منظم، كلشي مرتب، العنوان بوحدو، رقم الهاتف، لانه منين كتكون مثلا واحد 5 10 تقدري ما تلفيش. ولكن باش هكا ملي كتكون عندك بزاف ما شاء الله ديال les commandes كتولي كتعرفي كل حاجة في البلاصة ديالها. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشارك معكم كلشي. المهم هذا الكتيب هذا كندير فيه في الاول ما قبل ال confirmation، كتكوني كتسجلي فيه المعلومات ديال ال cliente كاملين. مثلا ملي كتقول لك هذا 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 كتسجلي حتى رقم الهاتف ديالها، لانه كيمشيو لك نوامر، كيمشيو لك المحادثات، les discussions ديال الناس في الواتساب. ملي كتعاودي ترجعي تبي ت confirmer معاها كتعاودي ترجعي لهاد، كنعاود نرجع لهاد الكتاب، كنعاود نشد هذوك النوامر، كنعاود ن taperهم، كيطلعوا عندي بانني فايته هضره معاها. صافي كنعاود نقول لها واش نيت بغيتي هذيك la commande ديالك، كنعاود confirmer معاها. ملي كان الحاجة اللي confirmيت معاها كنعاود ندخلها هنايا في ال PC هكا باش كيبقاو المعلومات كلهم. من بعد كتصيفطيهم لشركة ديال التوصيل، شركة ديال التوصيل هي اللي كتكلف لك بالما باقي، سواء انت كتكوني دايرة déjà الدفع عند الاستلام، اولا كتكوني دايرة تسبيق، اولا كتكوني دايرة الدفع كامل، يعني تصيفطوا لك هي في البنكه ولا تصيفطوا لك. المهم على حسب انت واش ما كتبغي. انا كنفضل الدفع عند الاستلام لانه كتجي احسن، انا كتبان ليا كتجي احسن هكا. الا ما كانش عندك زعما بزاف بزاف بزاف، احسن دير انك تبداي بالدفع عند الاستلام. ملي كيبداو عندك les commandes كيكثروا عاد كديري الدفع، ولا كتبقاي هكاك. المهم على حسب انت شنو بغيتي. كيف ما قلت لكم غادي ان شاء الله نشارك معكم واحد الاستراتيجية صراحة ديال المبتدئين، وانا هي اللي كنعتمد والحمد لله زعما كتسلكني. المهم ماشي 100% ولكن المهم على الاقل واحد 90% و 80 ولا 85%. المهم كنلقى عليها راحتي هكا. كيفاش كنخدم بواحد الطريقة اللي basique ديال المبتدئين كيف تنقولوا، باش هكا ما تعقدش عليا الامور، لانه كتبغي شوية ديال الا كان عندك هكا وليدات كبار ما شاء الله كيمشيو للمدرسة كيكون عندك واحد شوية ديال الوقت، هذيك مزيانه لك الطريقة الاخرى. اما هذه ان شاء الله غادي نشارك معاك واخا تكوني ما كتعرفي والو، ما تكوني ما كتفهمي حتى شي حاجة، واخا تكوني ما عمرك ما سمعتي على كيفاش. تتبعي شي استراتيجي اولا كيفاش تخدمي. ان شاء الله غادي تعرفي وغادي تخدمي. غير ما تنساونيش ب les likes ديالكم البنات وبالتشجيع ديالكم. المهم هنا فاش في هذه المرحلة كتجي كيف قلت لكم كندخل المعلومات ديال الزبونات في الحاسوب ديالي، باش من هكا كنصيفطهم مباشرة لعند الشركة ديال التوصيل. صافي هنا كنعاود ن confirmer معاهم هنا في الواتساب في وسط ال PC، كتجيني هكا احسن ملي كتحلي الواتساب في ال PC، ماشي بحال ملي كيكون عندك في التليفون. المهم على حسب انت واش كتفضلي. المهم باش ما ندوخكمش كيف ما قلت لكم ماشي مشكل، انا كنفضل الواتساب في ال PC، هكا منها كيبقى ليا التليفون كنعاود الا جاني شي message جديد كنجاوب ليه، كنخلي المحادثة ديالي مع الناس في ال PC. صافي هنايا من بعد ما ساليت وكملت كتجيني واحد المرحلة اللي هي كندخل صافي كنصيفط المعلومات كاملها الشركة ديال التوصيل. انا كنتعامل هنا مع اوزون، هذه واحد الشركة صراحة اللي زوينة. علاش كنتعامل معاهم؟ على حاجة وحده، انه ال retour كيبقى ب0 درهم. يعني مثلا هنا قلت لكم كنشارك معكم بانه ضروري البنات كيقولوا لي صوري لينا، واخا كتكون شافتها في la vidéo كتقول لك عافاك ممكن تصوري، كنقول لها هي ماشي مشكل مرحبا، كنعاود نصورها لها كنقول لها ها هي راه كاينه وكاين ها الثمن وها كلشي زعما les détails كاملين. الحمد لله راه اصليين 100%، ما جيتش وبديت هكا كنبيع فيهم، لا حتى كان جربتهم الحمد لله كنجيبهم من واحد السيد ثقه، لانه راه كاينين بزاف ديال الحاجة. هادو شركة ديال هادو لطافة اصداف 100% original. صافي هنا ما كنتش كندخل هادو ديال الروايح، كنت كندخل ديال العباءات، غير هادو كنت خدامه عليهم. صافي قلت لكم علاش كنتعامل مع هاد الشركه، لانه 0 درهم ديال ال retour. بحال هكا ملي شي وحده كنشوفهم عند الناس اللي كيكونوا عندهم بزاف ديال الطلبيات كيكون عندهم بزاف ديال ال retour، وهذه صراحة راه خسارة لمول المشروع كبدايه، لانه كتخسري فلوس في l'emballage، وداك l'emballage ما كيتقامش عليك فابور عادو، وشركه ديال التوصيل كاينه اللي كترجع لك بثمن مثلا دات وجابت كتقول لك خلصيني، ما يمكنش. هادي علاش كنقول لكم على انه 0 درهم، ومع ذلك الا كان عندك retour تيكون عندك خساره، فهمتوا؟ كتكوني خاسرة الوقت بعدا، وكتكوني خاسرة l'emballage وشحال من حاجه، وكتلقاي الله يهدي بنادم كاين اللي كيتفلى، كدوز لك la commande تقول لك بغيتها بغيتها لا بغيتها صافي، وكت confirmer معاك كانه كتهضري مع شي مراة بعقلها، وفي الاخير ملي كتجي كيصوني على ال livreur ما كتجاوبوش، اولا كتقولي لا سمح لي ما بغيتهاش، اولا كاين اللي كتاخذ la commande وكتقول ليه نحلها عاد نخلص، كتحلها وكتقول ليه ما عجبتنيش، مع العلم انك كتكوني نتيا وريتيها ليها وصورتيها لها في التليفون، كتقول لك صوره حقيقية، واخا كتصوري لها زعما هكا بالواقع، زعما ماشي بفلتر ولا بشي حاجة، ومع ذلك كتعاود تقول لك لا ما بغيتهاش. المهم الله يهدي بنادم وصافي، نتعاونوا مع بعضياتنا. كتشوف ما شاء الله الغرب متعاونين مع هاد المشاريع الصغرى، داكشي علاش ناجحين. حنا مسلمين زعما حنا اولى من هادشي، اي والله يكون معنا وصافي، هادشي اللي كاين. المهم la vidéo ان شاء الله الجاية الا بغيتو خليوها لي غير في les commentaires، غادي نوريكم هكا مباشرة كيفاش تدخلوا المعلومات ديال الزبون في الحاسوب. وراني فايت شاركت معكم المشاريع، الصراحة شاف شحال من واحد عجبته هذيك الفكره، مشاريع صغيره، افكار ديال سيدات في البيوت هكا كيفاش تخدمي. اي والله يسر ليا ويسر لكم اموركم كاملة. الا عجبتكم la vidéo خليو لي like. بسلامه.